السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزارسيس ديال لي طرافو دو فان ديكزارسيس ديال لامورتيسمون سيسيون اوردينير 2018. غادي نخليه لكم في صندوق الوصف ولا في الاول ديال الفيديو. تيليشارجيو ليكزارسيس باش تتبعوا معايا لي زيتاب. الوغ l'exercice كيقول لنا عندنا طابلو فيه لي فري دو بوبليسيتي ماتيريال اوتياج وعندنا ماتيريال دو ترونسبور. عندنا جوج ديال لي ماتيريال، عندنا تي 1 و تي 2. الوغ لي انفورماسيون كومبليمونتير اشنو تيقولوا لنا على الماتيريال اوتياج؟ عطاونا الكومول ديالو في لو 31 12 2016 وعطاونا ماتيريال دو ترونسبور. عطاونا السيسيون ديالو اللي هو تي 1 في 29 شهر 9 2017 بواحد المونطون 230 الف درهم. وقالوا لنا هاد السيسيون n'a pas été enregistrée في لو جورنال. الوغ شنو كيقول لنا لا كيسيون؟ اول كيسيون كيقول لك calculer le cumul d'amortissement في لو 31 12 2016 ديال ماتيريال دو ترونسبور. الوغ اول كيسيون عندنا هو cumul d'amortissement ديال matériel de transport. قالك في 31 12 2016. الوغ هنا عندنا جوج ديال لي ماتيريال، عندنا تي 1 وعندنا تي 2. وشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا تي 1 درت لاكيزيسيون ديالته في لو 1 2014 وقالوا لنا تي 2 درت لاكيزيسيون ديالو في لو 1 7 2017. مع العلم ان تي 1 دار واحد لا سيسيون في لو 29 9 2016 بواحد المونطون. الوغ غادي نديرو هنايا الكومول ديال لامورتيسمون من طبيعه الحال ديال تي 1 حيت قال لك دير لنا الكومول ديال لامورتيسمون افون لو 31 12 2016 وحنا عندنا تي 2 راه ما تشرا حتى لو 1 7 2017. دونك اشنو قلنا لامورتيسمون كدار الكالكول ديالها في لو بروميي jour du mois ديال لاكيزيسيون ولا ديال لاشيفمون، يعني ديال الشراء ولا ديال البيع. الوغ غادي نديرو تي 1 اللي هو شنو هو. الوغ القاعده اللي عرفنا في 0 فوا تي فوا ان على 1200. الوغ اشنو هو في 0؟ عندنا في 0 هو 700 الف. لوطو عطاوه لينا كونستون اللي هو 20%. الوغ غادي نديروه غير 20 وغادي نضربوها. دونك عندنا 2014 هما قالوا لنا في 2016. دونك اش عندنا 12 شهر ديال 2014 زائد 12 شهر ديال 2015 زائد 12 شهر ديال 2016 اللي هي 36 موا بطبيعه الحال مقسمه على 1200 ونديروا الكالكول ديالها. الوغ انا باش تفهموا مزيان غادي نكتبها لكم. دونك 15 نضربوها في الكوفيسيون اللي عطاونا اللي هو 3. دونك غنديرو 15 في 3. دونك غادي نديرو الكالكول ديالنا اللي هو 217800 غادي نضربوها في 45% اللي عطانا هاد لو كالكول. الوغ ندوزو الاخر دوتاسيون اللي هو ديال الماتيريال دو ترونسبور. الوغ هنايا عندنا جوج ديال لي ماتيريال. غادي نبداو باول ماتيريال اللي هو تي 1. دونك تي 1 اشنو قالوا لنا عليه؟ قالوا لنا لو ماتيريال تي 1 a été cédé contre chèque bancaire au prix 230 الف درهم. قالوا لنا هاد لا سيسيون n'a pas été enregistrée. غادي نعاودو نرجعوا هاد لانفورماسيون. دونك عندنا نفس القاعده في 0 فوا تي فوا ان على 1200. دونك غادي نديرو 700 الف غادي نضربوها هنا. ما غادي نديرو الطو ديال لا سيسيون. الا بقيتو عاقلين قلنا لامورتيسمون كتحسب من لو بروميي جور ديال لاكيزيسيون ولا ديال لاشيفمون. دونك غادي نضربوها في 9. غادي نضربوها في لو طو اللي هو 20 على 1200. دونك
700 ألف غنضربوها في 9 نضربوها في 20 على 1200 اللي هي 105 ألف. ندوزو لآخر ماتريال عندنا، كذلك نفس القاعدة في 0 فوا تي فوا ان على 1200. الوغ عندنا هنايا في 0 اللي هي 900 ألف غادي نضربوها هنايا عندنا في لو 1 7 2017، يعني شحال غنحسبوا شحال بقى لينا من العام. دونك غنقولوا 7 8 9 10 11 12، دونك 6 موا. غادي نضربوها في 6 نضربوها في 20 نقسموها على 1200. دونك ديروا الكالكول، ضربوها في 6 نضربوها في 20 على 1200 اللي هي 90,000. دونك هنا سالينا لا كيسيون ديالنا اللي هي لا دوتاسيون. درنا دوتاسيون ديالنا ديال لي ماتيريال و لي فري اللي عندنا. دونك نفس القاعده اللي تبعنا اللي هي في 0 فوا تي فوا ان، فيهم كاملين في 0 فوا تي فوا ان. الفرق اللي لقيناه هو في لو طو، الا كان طو كونستون ولا طو ديغريسيف. طو كونستون بطبيعه الحال تيكون ان ايكال ا 5، يعني لو طو هو 20%، و لو طو ديغريسيف كيعطيونا واحد لو طو ولكن كيعطينا فواحد الكويفيسيون فيسكال فاش كنضربوه فيه وباش تلقاو لو طو ديغريسيف. لا كيسيون الثالثه اشنا هي؟ قال لك ندوزو الجورنال هاد لي دوتاسيون، ولكن ما نساوش في لي زانفورماسيون كومبليمونتير قالوا لنا بان سيسيون نا با ايتي انغيستري، يعني حتى هي غادي ندوزوها. خصنا نردوا البال مزيان لهاد لانفورماسيون. دونك غادي نرسموا الجورنال ديالنا. الوغ هنايا غادي نديرو لا دات 31/12/2017. الوغ غادي نديرو عندنا دي او 1 ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، لي لو كود ديالها 61 91. عفاكم ما تنساوش في الجورنال لا دات و لو كود، وهنا تكملوا لانفورماسيون كامله. دونك شحال لقينا في الدوتاسيون ديال لي فري اللي هما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور؟ لقينا 11250. دونك اون ديبيتي 11250. دونك غادي ندوزو لثاني دوتاسيون. دونك دي او 1 ديال دي زيموبيليزاسيون ليكوبيزاسيون كوربوريل. نبداو بلي زيموبيليزاسيون كوربوريل بحال دونك لي نيميرو دو كونت ديالها 61 93. الوغ هنايا غادي نجمعوا هادوك لي دوتاسيون اللي عندنا ديال ماتيريال. اولا عندنا ماتيريال اوتياج اللي لقينا فيه هاد لو مونطون، او ماتيريال دو ترونسبور فيهم بجوج اللي لقينا فيهم هاد لو مونطون، يعني غادي نديرو الكومول ديالهم. نزيدو عليها 150,000 نزيدو عليها 90,000. دونك اللي هو 293,000 ندوزو الكريدي. كريدي كنديرو بطبيعه الحال لي زامورتيسمون اللي عندنا. اول امورتيسمون عندنا هو ديال فري دو بوبليسيتي. فري ديال البوبليسيتي لي نيميرو دو كونت ديالو 28 117. الوغ لي المونطون ديالو 11250. ثاني امورتيسمون
اللي عندنا هو لامورتيسمون ديال ماتيريال اي اوتياج، مونطون ديالو 98. الوغ هنايا كنديرو في الكريدي 1010. ثالث امورتيسمون اللي عندنا اللي هو لامورتيسمون ديال ماتيريال دو ترونسبور اللي المونطون ديالو 195,000. الوغ اخر حاجه تنديروها اللي هو ليبولي اللي هي دوتاسيون ديال ليكزارسيس ديال 2017. الوغ هنايا هاني ساليت لي دوتاسيون، ولكن راه ما ساليتش الجورنال ديالي. يعني ما ننساش اشنو قالوا لنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. خصني ندوز سيسيون، قال لك السيسيون نا با ايتي انغيستري، يعني ما دوزهاش الكونطابل، يعني خصنا حنا ندوزوها. الوغ قالوا لنا هاد السيسيون دارت بار شيك بانكير، دونك اشنو غادي نديرو 51 41 اون ديبيتي لا بنك بالمونطون ديال لا سيسيون اللي هو 230,000 اي اون كريديتي لو كونت 75 13 برودوي de cession ديال l'immobilisation corporelle طبيعة الحال بالمونطون ديالو 230,000. و في الليبولي غادي نديرو سيسيون ديال هاد ليموبيليزاسيون ولا ديال هاد الماتيريال. هنا ملي دوز سيسيون راه باقي ما كملش، يعني دوز درت ليه في الجورنال ديالو بينيت الكونطابل اني دوزت لا سيسيون، ولكن فينا هو السورتي باش خرجت لينا هذيك لو موبيليزاسيون، يعني فينا هو لو كونط ولا فينا هما لي كود باش خرجت لينا هاد الماتيريال، هاد لي موبيليزاسيون، هاد الماتيريال ديال ترونسبور. الوغ هنا غنديبيتي لو كونت ديال l'amortissement ديال matériel de transport بالمونطون ديالو 28 بالكود 28 34 مونطون طبيعة الحال 525,000 مع valeur net ديال l'amortissement ديال des immobilisations corporel CD. هنايا CD يعني يتباعو نيميرو دو كونت ديالو 65 13 المونطون اللي هو 175,000 et enfin en crédité matériel de transport numéro de compte 23 40 بالمونطون ديال V0 اللي هو 700,000. وفي الليبولي غادي ندير سورتي ديال ماتيريال دو ترونسبور. وهنا هاني ساليت الجورنال ديالي وحنا سالينا ليكزارسيس ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا ليكزارسيس، راه ساهل، يعني كنتبعوا لي زيتاب اللي قلنا كاملين، كنعقلوا على قاعده اللي عندنا، يعني لي برينسيپو باز اللي شفنا. عندنا في 0 فوا تي فوا ان، نعقلوا بان الدوتاسيون ديال لي فري دو بوبليسيتي راه دائما في 0 فوا تي، دائما هذه كتكون. حسبنا لي كومول ودوزنا الجورنال ديالنا، راه هذا هو الكونطابيليزاسيون ديال الجورنال ديالنا. هكا تيكون، راه ما كيتبدلش، ما عمرو تيتبدل، هكا تيكون. يعني اللي تيتبدلو هو هنا لا كان كوربوريل ولا ان كوربوريل. وهنا هي لي زامورتيسمون ديال لي ماتيريال اللي عطاونا في لي زانفورماسيون. و نوقف هنا الفيديو ديالي، درت لكم فيديو على ليكزارسيس ديال لامورتيسمون اللي شرحته لكم في الكور ولا في الفيديو اللي فات. الوغ الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي بروفيزيون ديال تي بي اي تي في بي. ومن طبيعه الحال غادي نديرو ليكزارسيس، واحد اكزارسيس من
هاد سيسيون اوردينير ديال 2018 ديال الباك.